السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ اتمنى كلكم تكونوا بخير يا رب. يا ريت تعملوا لايك وشير وسبسكرايب، اعملوا سبسكرايب يا جماعة على القناة. خلونا نطلع كده والدنيا تبقى احسن، اتمنى يعني نوصل 100. انا دلوقتي بدور على المية، اول 100 نوصل 100 وبعد كده ان شاء الله ربنا يسترها يعني ونكمل. مقدما شكرا جدا ليكم. الجاي احسن ان شاء الله. هنتكلم النهارده عن فيلم وان باتل افتر انذر. تخيل معايا كده ان انت تجيب شخصية الدود من فيلم ذا بيج لباوسكي وتحط عليها شوية صفات شخصية من فيلم ذا وولف اوف وول ستريت من شخصية ليوناردو كابريو، وتحطه في مواقف بتاعت آخر جزء من فيلم جود فيلس، الجزء بتاع السقوط من فيلم جود فيلس اللي كان ري ليوتا عمال يشد مخدرات وبيشايف هليكوبتر والدنيا معاه بايظة. تخيل ان انت جبت كل ده وحطيتهم سوا ضربتهم في الخلاط وعملت فيلم. هيطلع لك ايه؟ وان باتل افتر انذر. بس بكل بساطة الفيلم في النص التاني بتاعه بياخدك حوالي ساعة ونص او ساعة واربعين دقيقة من الجري ومن مطاردات عربيات ومن التوتر ومن الخوف ومن كل حاجة وانت ممكن تتخيلها. الفيلم بيحطك في وضع كده اللي هو قاعد على طرف الكرسي. هنيجي ده قدام، خلينا ناخد الموضوع واحدة واحدة. ليوناردو كابريو هنا قدم أداء عظيم بصراحة. أداء هو قدم يعني هو شخصيته، ولا كان هو البطل بتاع الفيلم ولا هو محرك الأحداث ولا هو أي حاجة. شخصية ليوناردو كابريو في الفيلم كان بتمثلنا احنا أكتر من أي حد تاني. كان هو الشخص العادي اللي مش عايز أي حاجة من اللي حواليه دي بتحصل، عايز بس يقعد مع بنته قعدة كويسة وخلاص. ده كل اللي كان همه. شخصيته كانت مختلفة ومش دي الشخصيات اللي احنا متعودين عليها اللي هي تكون بطلة فيلم. وفيلمنا كأنه متقسم لفيلمين متحطين مع بعض. أول ساعة ونص وتقريبا تقدر، أو أول ساعة وآخر ساعة ونص. أول ساعة ممكن يبقى فيلم لوحده متقفل، والساعة اللي بعدها أو الساعة ونص اللي بعدهم برضو ممكن يبقوا الجزء التاني من الفيلم. فهم عملوا حتة اللي هي ايه، في ترند طلع كده زمان بارت 1 وبارت 2. كان مع هاري بوتر وكان مع ذا هانجر جيمز، كان مع اكتر من فيلم يعملوا بارت 1 وبارت 2 ويقسمهم لك ويعملوا مثلا الفيلم دوت ساعة و40 دقيقة والفيلم دوت ساعة و40 دقيقة عشان الناس تدخل السينما في سنتين ورا بعض. بول توماس اندرسون جه قال لك لا لا انا عندي فيلمين، راح جاي لازقهم في بعض واقدمه لكم على فيلم واحد بس. هو ده اللي حصل. انت بتيجي في لحظة في الفيلم وانت بتتفرج كأنها دي نهاية فيلم او نهاية جزء اول، طبيعية جدا ومنطقية، ممكن نقفل ونيجي السنة الجاية نكمل من عليها، مفيش أي مشكلة. فالفيلم مليان، الفيلم فيه أحداث كتير، الفيلم فيه كلام كتير بيحصل، فيه حاجات كتير قوي بتحصل. طب هو فيلمنا بيتكلم عن إيه؟ أنا أقدر أقول إن الفيلم بيتكلم عن حاجات كتير قوي مرة واحدة، كلها في نفس القالب وكلها في نفس الحتة. بيتكلم عن الوايت سوبريمسي، بيتكلم عن الثورة، بيتكلم عن الأبوة، بيتكلم عن الصداقة، بيتكلم عن حاجات كتير جدا. فيلم لمم لك كل الحاجات ديت في فيلم واحد بس. عايزين نفصصهم واحدة واحدة، بس خلينا في البداية نحكي قصة الفيلم. في البداية فيلمنا بيبدأ بعمليات التهريب اللي بتحصل بين الحدود بين المكسيك وامريكا وفرانس 75 المنظمه، واللي فيها بيفرلي هيلز وليوناردو كابريو شغالين. ليوناردو كابريو كل شغلته اللي هو مسؤول عن متفجرات، وهم كانوا رايحين يحرروا الناس ويطلعوهم من المكان اللي هم محبوسين فيه. وفي وسط الاحداث ديت بنقابل المسؤول الاول عن حمايه البوردر او حمايه المكان دوت، وهو كان شون بن اللي قايم بدور بجد مرعب. شخصيته مرعبه في الفيلم يا جماعه. طريقه مشيته، طريقه كلامه، توتره على طول اللي بيتكلم بيه، لبسه اللي ما بيتغيرش تقريبا، تحس كده ان هو شخص عجيب. بس كده والفيلم بيبدأ يورينا احداث كتير متتالية ان هم بيفجروا بيعملوا عمليات ارهابية في اطار الثورة، لحد ما ليوناردو دي كابريو وبيفرلي هيلز بيخلفوا وبيقرروا يقفوا عن اللي هم بيعملوه دوت عشان بنتهم. بس بيفرلي هيلز مش بترضى بالعيشة دي، هي عايزة على طول عيشة الثورة، فبتسيبهم وبتمشي. وبننط بعدها على طول 16 سنة لحد ما بنلاقي بنت ليوناردو كابريو كبرت، وليوناردو كابريو بقى عايش عيشة بوهمية، عمال يشرب ويسكر ومش همه أي حاجة خالص. بس بعد ال 16 سنة دول شون بين اللي هو كول ستيفن بيرجع مرة تانية يدور على ليوناردو كابريو وبنته لأسباب خاصة جدا. ومن هنا بيبدأ أحداث الفيلم بتاعنا. أصلا إيه اللي هيحصل مش عارف، أنا مش هقول ومش هحرق. ممكن يبقى فيه فقرة حرق في الآخر خالص نبقى نتكلم فيه، بس هي ديت قصة الفيلم من غير أي حرق خالص. الفيلم زي ما قلت فيه لايرز كتير جدا مختلفة. عندك مثلا الأبوة، بنشوف ليوناردو كابريو هو ازاي بيتعامل مع بنته وازاي عايز يبقى أحسن. عندك الثورة اللي احنا شايفينها تقريبا هي تقدر تقول الإطار اللي ماسك الفيلم كله من أوله لآخره. عندك فكرة العرق الأبيض اللي هو العرق السامي، لما كان في جماعة معينة بتدور على ناس تدخلها يكونوا من العرق الأبيض ده. ولو هنتكلم على التمثيل، رقم واحد ليوناردو دي كابريو اللي مقدم شخصية الشخص العادي اللي هو احنا في قلب الأحداث.
ولا هو اللي بيمشي الاحداث ولا اي حاجه، هو مجرد عايز يحمي بنته وخلاص. بنشوف شون بين في واحد من اعظم ادوار الشر هيتحط في التاريخ، واحد من اعظم ادوار الشر، انا متاكد من كده، عشان هو بجد قدم دور حلو ويخوفك ويخض في اوقات كتير. انت في اخر الفيلم انت بتبدا تقول ده مش انسان، ده مش بشر طبيعي. وعندك بينيسيو ديل تورو اللي عامل دور عكس ليوناردو كابريو تماما. ليوناردو كابريو اللي كان عامل دور الشخص اللي على طول متوتر، اللي على طول في بارانويا، خايف، بيبص حواليه. وبنيسيو ديل تورو عامل دور الشخص الهادي اللي مش فارق معاه اي حاجه مهما كانت الصعاب اللي قدامه، واخد الامور بكل بساطه وكل هدوء، وبيتعامل ببرود. انت وانت بتتفرج تقول له شاهد شويه، في ايه انت مالك بارد كده ليه؟ عمل دور حلو قوي وبيضحك جدا، بيضحك من التناقض بينه وبين ليوناردو كابريو. ليوناردو دي كابريو عمل مشهدين مش ضحك عادي، ضحك اللي هو ضحك عياط. اول مشهد لما كان بيدور على شاحن للتليفون بس، هو عمال احنا خدنا سحلنا معاه 15 دقيقة بيدور على شاحن وضحك، السينما كلها كانت بتضحك. وبعد كده لما كان مطلوب منه اللي هو يفتكر رقم اتقال له من 16 سنة وهو مش فاكره تماما، وعمال يحاول مع الراجل وهو بيكلمه اللي هو يقنعه ان انا الشخص دوت مش لازم افتكر الرقم. يعني دول مشهدين بالنسبة لي كفاية، دول مشهدين بأوسكار يعني. فبجد ليوناردو كابريو أدى أداء هنا، يعني أداء كوميدي ما شفتوش من ممثلين كوميديين أساسا. وكإخراج أنا مش هقدر أتكلم. بول توماس أندرسون يعني لا غبار عليه يا جماعة. There will be blood, The Master, بانش درانك لاف، يعني هو قدم كل حاجة، ومخرج تقيل جدا ومخرج عظيم، وعامل لنا هنا فيلم تخطى كمان افلام كتير ليه اللي هي ممكن تكون قلبة شوية على افلام مهرجانات. ده فيلم ممتع قبل ما يكون فيلم مهرجانات، هو كل العناصر افلام المهرجانات موجودة فيه، العمق بقى وكل الكلام ده، بس في النص كده انت شايف فيلم ممتع مجرد من اي شيء. انت بتتفرج وانت مبسوط، بتضحك، متوتر، مشدود مع الاحداث، ما بتحسش بالوقت. مش فيلم مهرجانات 3 ساعات ممل وانت قاعد عامل كده مش حاسس ان الفيلم بيمشي، لا ده فيلم ممتع بجد جدا، ممتع. وكمان في السينما ممتع اكتر، مع الشاشة، مع الصوت، مع الضحك، مع الناس اللي حواليك. انت بس عدي اول ربع ساعة ديت ومش هتبطل ضحك. وفي نفس الوقت قصة حلوة بتتحكي، في نفس الوقت انت قاعد متوتر، في نفس الوقت انت بياخدك في ابعاد كتير. بجد الفيلم حلو. انا ادي الفيلم دوت جامد فشخ من 10 بصراحة. انا بقى لو عايز اتكلم شوية حرق كده، كنت عايز اتكلم في كام نقطة. اصلا الحدث اللي بيحرك احداث الفيلم كلها، طبعا لو قلته هيحرق الفيلم كله. فكرة ان لما كول ستيفن لقى بيفرلي هيلز وكلمها وهي راحت له، هم اقاموا مع بعض علاقة، وبعد العلاقة ديت هي حملت، واحنا في الفيلم كله عمالين شاكين هي البنت ديت بنت مين. ولما كول ستيفن او شون بين جاله استدعاء اللي هو يدخل المنظمة السرية بتاعة البيت دولت، هو قرر يدور على بنته من اول وجديد على اساس اللي هي بنته ولا لا. هو ما كانش يعرف، عشان يتأكد لو بنته هيقتلها عشان خاطر ما يبقاش ليه اي اثر ان هو اقام علاقة مع واحدة من جنس تاني، بشرة سمراء او ايا جنس ايا كان ايه. ولو مش بنته هيسيبها. فكل الفيلم اللي احنا اتفرجنا عليه دوت قايم على اصلا على الفكره دي، ومفيش اي حاجه تانية في الفيلم، هي ديت اللي قومت الاحداث. لو ما كانش الجزء ده موجود الفيلم ما كانش هيبقى موجود. فبجد فكره ان هم حطوا التربايه دي ويدونا الفيلم العظيم دوت انا عجبتني بصراحه، من حاجه بسيطه زي دي عجبتني جدا. مش هقول هي بنت ولا لا، ادخل واتفرج وتصدم زي ما انا اتصدمت. شوف اصلا الأبوة هنا بقى بتلعب دور. هو حتى لو بنته، هل ليوناردو كابريو لو عرف كان هيغير وجهة نظره ولا لأ؟ كلام كتير ممكن يتقال، ممكن نتكلم لبكرة الصبح. بس هي دي الجزء اللي أنا كنت عايز اتكلم فيه في الحرق، عشان خاطر هي دي الترباية اللي في الفيلم. بس بجد الفيلم حلو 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 لأقصى درجة، فيلم حلو جدا. أنا اتبسطت بيه، وعايزكم كمان انتوا تتبسطوا بيه. ويا ريت تعملوا شير ولايك وسبسكرايب، وشكرا جدا وسلام.